السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير ولقاكم الفيديو بأحسن الأحوال إن شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم هاد القندورة الرائعة للعيد، كتجي غزالة في اللبسة. بالنسبة للثوب كنحتاج 2 متر ونص فقط، لأنني غادي نفصل على التنكيس. بالنسبة للناس اللي كيكونوا يعني عراض شوية فغادي ياخدوا 3 متر ديال الثوب، يعني بغاو يفصلوا على التنكيس كيبقى لهم الاختيار. أنا يعني هنايا فصلت على التنكيس. المنكب ديال الثوب راه فيه 1 متر ونص، يعني كافيني. دابا غادي ندوز غنخدم جهه بجهه، لان الامام غادي تكون فيه داك الكشكشه، يعني ماشي غتكون تقطيعه كامله، تكون الكشكشه غير في الامام. فغادي نفصل الظهر بوحدو والامام بوحدو. وبالنسبه للطويه شوفوا معايا البنات، الحاشيه ديال الثوب راها الفوق، يعني غتجيني في الكتف وفي الجلايل. هنا دابا تنطوي من داك الطول ديال الثوب، غنطوي غير القياس اللي غنخدم فيه. في العرض الافازي مثلا خديت هنا 45 بالنسبه للامام، وكنقادها على هذا الشكل هذا. وتنجي لهنا النقطة ديال العنق غادي نخدمها 8 ديال السنتيم ونهبط بجوج وندور على هذا الشكل هذا. بالنسبة للكتاف البنات عندي 40 ديال السنتيم، كنقسمها على جوج هي 20 زائد سنتيم د الخياطة 21، كنحطها من هنا لهنا. كنطيح الكتف بثلاثة ونلاقيه مع نقطة العنق. وتناخد في ارتفاع الصدر 27 سنتيم، كنحطها بهذا الشكل هذا ونسطر هذاك الخط بهذا الشكل، وناخد عليه داك العبر ديال ربع الصدر. ربع الصدر غادي نخدمو تقريبا 29 بالخياطه، بغيتها شويه وافيه بهذا الشكل البنات. صافي كناخد المسافه اللي عندي بين الكتف وداك الخط ديال الصدر، تنقسمها على جوج وتندخل بواحد سنتيم فقط بالنسبه للظهر. صافي كندور الحرده على هذا الشكل. دابا من هاد النقطه العرض الافازي، يعني كنصلها بخط. ولا كنتو باغيين ندخل بشي شويه ديال الافازي كتهبطوا من تحت خط الصدر ب 14 سنتيم وندخلوا القياس مثلا سنتيم او لا جوج على حسب الرغبه. انا هنا لان فيها البليات هي في الامام اصلا الشكل ديالها كتجي وافيه، فغادي نخلي عرض الافازي كما هو. بالنسبه هنايا للافازي لتحت، يعني ديك التهريسه د الافازي غنخلي حتى نقاد الامام ونريقلهم بجوج. كناخد دابا الثوب اللي بقى ليا، يعني من نفس البلاصه نيت اللي قطعنا منها التركيز، غادي نطوي الثوب كذلك هكا على جوج، باش هذيك البلاصه اللي قطعنا منها التركيز ديال الظهر نديرها في الجلايل، يعني بحال اللي غنخدم داخل في خارج، العكس ديال المره الاولى. هانتوما شوفوا هذا الافازي هذا باش نستغلو، باش ما نضيعوش يعني الثوب كثر ويبقى لينا هنايا الكمام. شفتوا معايا البنات؟ دابا هنايا غادي نخدم هاد البلاصه هذه اللي عندي عريضه، هي اللي غادي تكون الجلايل ديال الامام. دابا تنجي للحاشيه اولا داك الجهه اللي مطويه ديال الثوب، كناخذ تما القياس ديال 8 سنتيم، كنهبط بها 8 سنتيم على الهبطه كامله. هذه دابا هي ديال دوك لي فرونس اللي غادي يتجمعوا لينا، وكنحط دابا عليها الظهر مطوي. شوفوا معايا بهذا الشكل هذا. وهنايا الفرق اللي تيكون البنات، يعني غادي نقادو نفس القياس، غير هو الامام بحال اللي كنزيدو ندخلو في داك التركيز شويه. وبالنسبه هنايا يعني كنقطعها نفس القياس، ما تنديرش يعني داك التحفيره، نحاول نخليها هكاك بالنسبه للامام، لان مازال غادي نلصق لا فيزلين تما وعاد غادي نخدم معكم في الخياطه، غنخدم معكم الكول. يعني دابا بحال اللي كتفصل فصاله عاديه، غير الامام زايده فيه ديك 8 سنتيم وما محفرش الكول. شفتوا معايا؟ يعني كنمشي عاديه في التقطاع.
وهنا في الجلايل غادي نطلع تقريبا بواحد 4 سنتيم اولا 5 في الجنب هنايا، وندور هكايا. صافي هنايا كنكونوا سالينا الفصاله. غادي ندوز دابا للكمام، بقاو لينا الكمام هنايا. كنطوي الثوب ديالي على 4. داك الثوب اللي بقالي تقريبا غادي نطويه على 2 بهذا الشكل هذا، ونعاود نطويه هكايا على 2 مره اخرى بهذه الطريقه. كنحط التركيز على هذا الشكل هذا، وناخذ طول الكم. غادي نديرو غير 3 هكا في 40 ديال السنتيم باش غادي نخدمو يعني الكماله بلي فرونس بهذا الشكل هذا البنات. وهنايا نطراسي نقطه الكتف ونقطه الابط بهذا الشكل، ونصيلهم بخط، وكنقسم هذاك الخط على 4. كنطلع هنايا بواحد سنتيم، وقبل النقطه اللي قبل الاخيره كندخل بسنتيم وندور هنايا التركيز. هنايا بالنسبه للعرض ديالكم غادي ندير فيه تقريبا 18 سنتيم اولا 20. هنا كتبقى على حسب الاختيار ديك الدوره. غادي نحط تقريبا 18 ونصلها مع نقطه الابط بهذا الشكل. صافي كنقطع. داك الثوب اللي بقى ليا لتحت كنحاول نقادو، كيكون تا هو مطوي على 4، غير هو كيكون وافي على الدوره ديالكم كنتو دايرين فيها. يعني غادي نزيدو تقريبا واحد 10 سنتيم اولا 12 على حسب الرغبه ديالكم. تنتاكد دابا من طول الكم هنايا. ما تنساوش انني مدخله هنايا بلاصه السنتيمتر الخياطه. بالنسبه هنايا للعرض قلت لكم يا اما 8 يا اما 10، اللي بغيتو كيبقى لكم الاختيار على حسب لي فرونس اللي غادي تدخلوا في داك الكم. صافي وكنقطع بهذا الشكل هذا. الا ما بغيتوش لي فرونس بزاف ديروا هي 8. صافي هنايا كنكون ساليت الفصاله. غادي ندوزو دابا للطريقه ديال الخياطه. واول حاجه كنديرها البنات كنلصق لا فيزلين على الامام باش يعني على داك نص الطوق ديال الامام، وكنحاول نطوي هكا الثوب ديالي على 2 على حساب لا فيزلين باش نطراسي فيه. كنجي لهنا تندير 8 سنتيم ديال العنق. يعني هذه اسهل طريقه باش تخدموا هذا الموديل يجيكم سهل. كنطراسي العنق ديالي 8 سنتيم على 14 سنتيم اولا 12 على حسب الرغبه. هنايا انا غادي ندير 14 سنتيم. من بعد البنات كناخذ من اعلى نقطه القياس ديال الديكوب فين بغيت انا الديكوب، يعني كتعبر من نقطه العنق. انا درت 28، تقدر تكون حتى 30 على حسب الصدر كل وحده. عبروها من الاحسن من نقطه العنق فين بغيتي التقطيعه، اولا من تحت هذا من تحت دوره العنق تهبطي ب 15 اولا 14 اولا 16. هنا كيبقى لكم على حسب الطي البنات، وكذلك الرغبه ديال الديكوب. انا درت 14 سنتيم تحت الكول لانني هو هابطه فيه ب 14. دابا كتجي الكول من هنا، هانتوما شوفوا من هنا تندير قياس الديكوب كيف بغيتها انا. دابا العرض ديال الكول من هنا خلاص درت 8. هنا غناخد 8 كذلك 8 سنتيم، ونكمل السطر هكا ونسد الاطار. هنا حاولوا البنات تجيكم يعني التقطيعه مقاده. هاد 8 ديال اللي هبطت بها هي هذيك اللي كنت زدت ديال الكشكشه في الامام. يعني غادي تنقص من هنايا وغتاكلوا في قياس الكتف. انا نوريكم طريقه اسهل. المهم غنقادو دابا داك التقنيته بعدا ديال هنايا باش تجينا زاويه قائمه ما تعطيناش الديفو. وتنقطع على هذا الخط هذا اللي طراسيت بهذا الشكل. وكذلك الدوره ديال العنق حتى هي كنقطعها. دابا البنات انتبهوا ليا مزيان في هذه المرحله هذه اللي غادي نخدم دابا.
داك 8 سنتيم اللي كنت زدت في الامام ديال البياسه ديالي غادي نجي نعبرها من هنايا من الحرف ديال البيجامه هنا، ونحط عليها داك الكول الامام بهذا الشكل. شوفوا بحال الا هبطت شي شويه تجيني على حساب الخياطه. غادي نشوف هنايا الكتف ديالي خاصو يرجع لي القياس ديال الكتف ديالي هنا على هذا الشكل البنات. هبطت بحال الا عندي الخياطه تما لتحت، وهنا فيكسيت الكول. دابا البنات انتبهوا ليا مزيان هنايا، من بعد ما ثبت الكول بلي باري كناخذ دابا الكتف كنريقليه. شوفوا معايا باش يبقى يعني قياس واحد على هذا الشكل هذا، وتنجي لداك الكول كنطوي سنتيم هكذا باش كنطراسي عليه يبقى لي زعما سنتيم د الخياطه من ديك الجهه. حتى الا خيطتهم ما ناكلش في الكول ديال البيجامه، ما تجينيش البيجامه مزيره من تما. فكنطوي سنتيم هكا لداخل من داك اللي ملصق فيه الفيزلين، لانه هو على من تنقطع. شفتوا معايا البنات؟ دابا كنمشي نقطع على هذا القياس هذا. حتى هذا راه كنوريكم السنتيم د الخياطه كذلك اللي يتخيط لتحت الكول. دابا تنقطع على هذاك الخط اللي طراسيت، وهنا راه محتفظه بالسنتيم د الخياطه ديالي. دابا البنات غادي نرد دابا الكول لبلاصتو على هذا الشكل هذا، وهنايا غادي نجمع دوك لي فرونس اللي غادي يتجمعوا في الامام. شفتوا معايا دابا الموديل كيوضح. غادي نجي لهذا الخط هذا ونخيطو بغرزه 5. اخر غرزه في الماكينه البنات ديما اخر غرزه على حسب الناس البنات اللي عندهم الماكن صغار، يعني اخر غرزه عندك في الماكينه هي اللي تخيطي بها لي فرونس. دابا تنجر خيط من دوك الخيوط ونجمع لي فرونس القياس اللي انا محتاجاه ديال ديك السطوق يعني الفوقاني. ها هو تنحطو هنايا باش نشوف القياس اللي كنجمع حتى نوصل للقياس اللي انا محتاجاه على هذا الشكل هذا. صافي اون فوا تنوصل للقياس اللي باغا كنعقد داك الخيط باش ما يبقاش يهرب، يعني من جوانب بجوج من جهات بجوج. وكندوز دابا باش نخيط. كنخلي الامام على هذا الشكل هذا كنحطو وكنحط عليه البياسه ديالي الوجه ديال الثوب على الوجه. شفتوا معايا؟ وكنبقى تنخيط. ملي كنوصل لداك القنت كنفيكسي فيه الابره. دابا البنات كنفيكسي الابره على داك القنت، شوفوا معايا، وكنقلب عاوتاني باش نخيط ديك الجهه الامام بهذا الشكل هذا. البنات راه كتجي سهله يعني في القلبه، ما كتجيش صعيبه. صافي وتنخيط وتنجمع لي فرونس على حسب القياس. ومنين كنوصل لهاد القنت كذلك الثاني كندور هكذايا باش نخيط الاعلى ديال الديكوب بهذا الشكل. البنات هنايا ما تخافوش من هاد الجهه هادي ديال الثوب يجيكم التفاوت، لان اصلا وحده كتكون فيكسيه يعني جهه كتكون فيكسيه بالفيزلين وجهه لا. هانتو شوفوا معايا البنات كي كيجي القنت. دابا غادي نلصق عليه داك الدونتيل يعني على داك الخياطه. صافي هنايا كنكون البنات ساليت. كناخذ دابا الجهه د الظهر ونحط عليها الامام. من بعد ما خيطت البنات راني كندير السرجي، يعني ما تنساوش ما ديروش السرجي اولا من الاول ديروا السرجي عاد بداو تخيطوا. هنا كنجمع الخياطه ديال الكتفين مع بعضياتهم. انا حتى كنسالي عاد كنحيد داك لافيزلين كامل باش ما يبقاش داك الامام ديال البياسه مخشب.
هانتوما البنات كنكمل الخياطه ديالي وندير السرجي كذلك وندوز نخيط الكمام. بالنسبه للرقبه غادي نخلي لكم الفيديو في اول تعليق تشطيب الرقبه. كتجي على هذا الشكل هذا البنات بداك البيي، وندوز دابا باش نقاد الكمام. كذلك البنات الكمام القطعه اللي كتكون فيها لي فرونس غادي نخيطها بغرزه 5 اخر غرزه في الماكينه، وداك الساعه تنجمع لي فرونس على حسب القياس اللي عندي هنايا. كنحط الوجه ديال الثوب على الوجه بهذا الشكل هذا، وتنوزع داك لي فرونس بالتساوي. من بعد البنات راني كنسرجي. انا كنفضل ان اللي عندها سرجي تخدم بهذه الطريقه، راه كتجي زوينه، لان حتى الا تفتقات الخياطه كيبقى شادها السرجي، يعني ما كتحلناش الخياطه وتبان لينا البياسات اللي لابسين من التحت. فولو انها تفتق الخياطه ولا شي حاجه كتبان يعني كيشدها السرجي. هذا الشيء باش كتعجبني انا الخدمه هكايا، نخيط ونسرجي. كذلك البنات ملي كنسالي كنلصق الدونطيل على هذه الخياطه هذه بهذا الشكل. ودابا غادي ندوز نركب الكمام. كناخذ الكم هكا المنتصف ديالو ونحطو على الخياطه اللي عندي في الكتف هنا، ونثبتو بالابره، وتناخذ هنا الخياطه يعني كنخيط من اسفل يعني من تحت الابط بهذا الشكل هذا على 1 سنتيم. شوفوا معايا الحطه ديال الثوب كنقادها، ماشي يجيكم التفاوت ولا شي حاجه يسحب لكم راه يعني ديفو من الفصاله، راه تيكون غير شي مرات الثوب يعني كيتراجل غير بوحديتو. شوفوا معايا انا كنقاد يعني التركيز مع الكم باش ما يكونش حتى شويه ديال التفاوت، لان في الفصاله راه كتجي مضبوطه. صافي البنات هنا كنسرجي كذلك البلاصه اللي ديال التركيز وندوز نجمع الجوانب. انا كنحاول نركز على الدونتيل يجيو متقابل مع بعضياتو. صافي وكنخيط كذلك الخياطه ديال تحت الابط حتى هي نحاول تجيني مقابله مع بعضياتها. وبالنسبه للجلايل كنطوي فيهم سنتيم او 2 سنتيم على حسب الزياده اللي زدتو، وكذلك الدوره ديال الكم كنطوي فيها سنتيم. صافي ونتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي البنات. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم وتكون طريقتي في الشرح واضحه. ما تنساوش لايك وتشاركوه مع الاصدقاء باش تعمل فائده، واللي مازال ما اشترك في القناه يضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يتوصل بكل جديد. كنشكركم على حسن المتابعه والى اللقاء.